السلامة الناس الكل، مرحبا بكم في فيديو جديدة. السلامة. اليوم معايا ألفة كعبي، يظهر لي غنية عن التعريف. بدينا مع بعضنا كل الباركور، بدينا مع بعضنا التسجيل كله. ألفة هي اللي تسجل فيا chaque fois que je présente une vidéo. Donc sur le plan scientifique, elle a une très bonne formation. C'est pour cela اللي احنا on est sur la même longueur d'onde. نتصور كلهم يعرفوا اني انا بديت الريجيم تاعي معاك في الكابيني كل شيء. بيان سور. كان ما تفرجتوش ارجعوا للحلقات اللي قدمتها وتعرفوا كل شيء. ومع بعضنا حلينا ان جروب اون باج على فيسبوك، جروب فيسبوك كيتو دايت تونيزيا. وقتها عملنا دو فيديو على كيتو دايت. عندنا مدة. علاش نذكروا علاش خاطر الكيتو دايت اي ان ريجيم تري بوبولير دون لو موند انتي اليوم. معناتها دونك ما فماش علاش احنا زاده ما نكونوش او ميم نيفو كو لو موند انتي puisque on a toutes les qualifications pour le faire et le savoir pour le faire وسورتو اللي مقتنعين به هو هذاك هو. دونك انا وألفة مقتنعين انه الكيتو دايت est une très bonne méthode pour certaines personnes. راهو مش الناس الكل وباش نزيدو نحكيو ce n'est que le début معناتها de quelques vidéos concernant le sujet. اما رانا جو بونس باش نعديو العام اللي مازال في العام 2019 و 2020 باش نحكيو على الكيتو دايت اللي هو دونك طريقه معناتها نظام غذائي صحي خاص معناتها بالناس اللي يحبوا ينقصوا في الميزان وخاص بالناس اللي يشكلوا من الامراض. فوالا ما يمنعش يا ألفة اللي حتى لو ريجيم لو كاربز اللي احنا مستانسين بيه راهو شو وصلوا فيه. بيان سور. احنا وقتها كي قررنا باش نعملوا سيري نتاع لي فيديو نتاع الكيتو دايت جاتنا الفكره باش نعملوا الجروب هذايا باش العباد اللي انتريسي يدخلوا يشاركوا الافكار اكزاكتومون ونصلحوا لهم زاده الافكار الغلطه على خاطر مالوغوزمون نشوفوا في الجروب اللي فما برشا افكار غلطه وبرشا دي بارتاج يتقالوا سو ني با غراف. On est là pour معناتها وديما راهو خذوا راي عبد اخصائي كيما مهدا مهدي فاهمين خاطر هي فاهمه الكوتي سيانتيفيك وراهو كا بار كا مش الكل كيف. En fait le keto diet en général اي انسان ينجم يتبعه، لكن فما لي دوزاج اللي يفرقوا، فما الوزن، فما لا ماس مسكولير، فما لو تو دو ماكرونوتريمون اللي الانسان لازم ياخذهم باش يقعد في صحه جيده. معناتها نجموا نتبعوه، اما ماذا بينا ساعات زاده نردوه معناتها سبيسيفيك ادابتي ا نوتر بيرسون ا نوتر بوا يا نوتر اورغانيزم سورتو. دونك انا خلي لكم اسم الجروب اسمه كيتو دايت تونيزيا. اذا كنتوا تحبوا تتشجعوا تشوفوا لي زيكسبيريونس نتاع برشا عباد اخرين خاطروا اكتيف برشا الجروب اكتيف. دونك عملناه دونك سي تري نوفو خليناه مي اي سو بو باش نوليو نسميوه هيلثي كيتو دايت. برشا حاجات ندخلوا غالطين شويه اخر غالطين. دونك انا خليت اكثر اسئله شفتهم يتعاودوا في الجروب هذاك، اكثر اسئله العباد يبعثوهم لي باش نسالك ونجاوبهم مع بعض. دونك اول سؤال قداش وقت نجم نقعد بالكيتو دايت؟ انت والشخص وانت الغايه اللي انت عملت بها الكيتو دايت. كما قلت في اول الفيديو لا كيتو دايت هي نظام غذائي مجعول باش نبراو من الامراض المزمنه. دونك الا كان احنا باش نداويو مرض مزمن بيان سور باش يقعد افي على خاطر الوغ افي سادير لو بلو لونتون بوسيبل. والا كان معناتها نخمموا باش نقصوا عليه فما ريجيم اخر اللي هو اللو كاربس اللي نجموا نواصلوا به. الا كان معناتها البيوت نتاعك باش تنقص في الميزان بيان سور نجم تواصل فيه طول العمر بما انه هو نظام غذائي صحي. اما اذا كان باش نقص به جوست لو بوا راهو ما ننصحش باش ترجع تاكل معناتها لاليمونطاسيون دافون على خاطر سي اون ارم ا دوبل ترانشون. يعني كيما اي ريجيم اذا كان تقصو دو جور او لوندمان وترجع للعادات السيئه الخايبه باش تعاود تسمن. دونك علاش يلزموا اسمه هيلثي كيتو دايت على خاطر احنا نعطيو فيه نصايح صحيه اللي تنجم تعيش بها طول العمر. دونك ما فماش مانع باش تواصل بيه طول العمر. مانتونون الا كان انسان يحب يقص عليه يلزمو يتعدى لو كارب. فوالا تاع نعملوا فيديو اخر نحكيو على لو كارب بالكدا جوست توا نعطيو في توا سي دي ريبونس فوالا مي اون فا معناتها اون فا رونتري دون لو ديتاي. السؤال الشهير هذا اللي ديما يتسال نتصور مع اي ريجيم مش جوست كيتو دايت، قداش ميزان نجم نقص به الريجيم هذايا في الجسم؟ تعرف على خاطر كل انسان عنده ميتابوليزم خاص به وكيف هو سهل التذكير. شنو الكيتو دايت؟ هو غني بالدهون، فيه البروتينات وفيه الكربوهيدرات اللي هما دونك السكريات ما يلزمهمش يفوتوا 5%.
كيفاش انسان ينجم يعرف روحه 5% تساوي قداش في الصحه نتاعو. على هذاك اللي يلزم فريمون ان ريجيم تري ادابتي. دونك فما يلزم اللي باش يعمل الريجيم هذايا برسمي يقرا برشا ويتفرج على الفيديو اللي نعملوا فيهم باش يفهم بالضبط كيفاش والا يجي نعملوا الميزان نعطيو son métabolisme, le taux calorique idéal pour lui et bien sûr notre rôle c'est de lui donner exactement les quantités de sucre à ne pas dépasser. السؤال بعده اللي تعاود برشا العباد يمكن اللي اول مره يسمعوا بالكيتو دايت ولا دخلوا على الجروب شافوا qui sont intéressés par la perte de poids. Oui, bien sûr. الأكثرية الحقيقة اللي شفتهم يحبوا يضعفوا، ما شفتش عبد يحب يصلح معناتها المشاكل اللي عنده الصحية. ويشوفوا معناها لي غوبا اللي أكثريتهم زبدة، زيت، فما كريم فريش، معناها برشا دهون فيه. ويستغربوا اسكو الدهون هذيا باش تمني باش تمرضني تعمل كوليسترول اي سي فري. هو راهو ينجموا يرجعوا الفيديو، احنا عملنا بليزيور فيديو كونسيرنون لي ماتيير غراس، لي زاسيد غرا اسونسييل، لي زاسيد غرا معناتها واهميتهم في الماكله نتاعنا. دونك ديجا معناتها عندنا اون بو معناتها انفيتي سي بيرسون ا ريغاردي لي فيديو. فوالا على خاطر الماده الدسمه كي تبدا طبيعيه ماهيش مضره. بيان سور فكره الكوليسترول هذيك تنحات ولا تبيريمي ليستوار دو كوليسترول كي دونجرو بور لا سانتي. اليوم يظهر انه الناس اللي عندهم جلطات ولا مشاكل في الاوعيه الدمويه اكثر من الانفلاماسيون من الماكله الخايبه مش من الكوليسترول اللي هو يكون سبب في الامراض هذه. ثانيا les matières grasses ne sont pas responsables de la prise de poids, puisque scientifiquement il est prouvé qu'il n'y a que les aliments qui font sécréter l'insuline اللي هما donc السكريات اللي هما يقلبوا معناتها السكر الى دهون داخل الجسم. اما كي تاكل انت الدهنيات بلاش حضور الانسولين ما يسمنوش بل بالعكس يعملوك باش تفقد الميزان. دونك l'histoire c'est ça le principe de la keto diet. يلزمنا نوضحوا اللي راه مش الدهون كلها كيف وباش نعملوا فيديو ان شاء الله في البروجرام باش نعطيكم انا هي الدهون الصحيه اللي تنجموا تاكلوها في الكيتو دايت، مع العلم واني انا عامله فيديو على الدهون الصحيه اللي لازمها تكون موجوده في الحميه نتاعنا، وانا هي الدهنيات اللي لازمنا نحيوها سورتو لي غريس معناتها كي سون اندستريال اي ترانسفورمي. اكزاكتومون. نتعداو للسؤال من بعده. نتعاود برشا سورتو مع لي جون اللي ديما مع صحابهم وكل شيء، شنو نجم ناكل كي نخرج لبرا؟ انا نجم راني نجاوب عليه السؤال هذا. انا نخرج لبرا خاطرني عملت كيتو دايت و كيس كو بروندر معناتها تحكي دون ان ريستورون ولا دون ان سالون دو تي. انا جو سوي لا كيتو دايت. Puisque j'en parle, donc je ne m'autorise pas à manger les sucres, donc je suis à un taux très faible de sucre. أما je suis entre keto diet في أحيان و low carb في أحيان أخرى. أما عمري ما فت معناتها لا شارج غليسيميك دو لا جورني اللي كيف عملنا عليها فيديو. راهو نجموا تعرفوا قداش عندكم كمية سكر في النهار pour ne pas prendre du poids. باش نجاوب على السؤال اذا كان نمشي قهوه مع صحابي سالون دو تي ما عنديش ياسر شوا الحقيقه معناها سي بور سا انا ما ناخذ حتى شيء وانا ناخذ امريكان وقهوه دو كافي اللي هما مسموحين في الدار. لو تي لو كافي لو غازوز اي لو بلات. Bien sûr, et des eaux aromatisées. On va faire une vidéo. Que peut-on boire en été, surtout pour se rafraîchir. Oui, surtout. Donc, je vais faire le salon de thé. Voilà, ناخذ قهوة من غير سكر، وأنا ساعات إذا كان معناها ما خديتش لي 20 غرام نتاعي نسمح روحي ناخذ كيس قهوة بالحليب معناها فيها شوية. الحليب سي با غراف. سينو قهوة هذاك شنو ناخذ؟ الحليب سي با غراف في الكوتا نتاع السكر نتاعنا. بيان سور. اوكي. حد المسموح به. سينو كي نخرج برا ناخذ اي بلا. في البلا سي بلو فاسيل au restaurant et ناخذ اللحم وناخذ السلطة والخضرة والقهوة زيرو كارب لي ماكرون لي روز لي خوبوز لي اكزاكتومون. حتى في البلايص الشعبية مثلا باش تمشي ما يعطيوك فريت وسلطة خضراء وسلطة مشوية ومعها هكا حوتة ولا دجاج كل شيء، ناكل الدجاج ولا الحوتة ومع السلطة الخضراء وشوية سلطة مشوية بالمغرفة وكهو. داكور. فوالا ماهيش صعيبة برشا. أنا ما ضربتيش حكاية صعيبة برشا. أنا مع العلم إنه وقت اللي نعملوا معناتها اون هيجين دو في هو ديما ننصح بالماكلة في الدار. بيان سور. هو هذايا على خاطر
ماهيش معناتها اعز ماكله في الدار، تعرف اش تشري، تعرف شنو الطيب، تعرف انا زيوت تستعمل، شنو المواد. دونك هذه مي il n'y a aucun problème à manger à l'extérieur. Le point معناتها d'interrogation شنو هما الزيوت الماتيغ غراس اللي يستعملوها في لي ريستورون. فوالا. اوكي، السؤال اللي من بعده كيف توصل للميزان اللي تحب عليه، والا تحب سي فديت من الكيتو دايت ما عادش تعمل كيتو دايت، شنو تعمل؟ يلزمك تتعدل ريجيم اخر اللي هو الريجيم الصحي ابسولو بالنسبه ليا، خاطر سي لو كابس اللي كمان مسموح فيه نوعيه من النشويات ومن السكريات، يعني مش قاسي كيما الكيتو دايت اللي نجموا نواصلوا به طول عمرنا ونبداو فيه راحه اكسبسيونيل. Donc, on peut arrêter la keto diet en passant par un autre régime, ou régime, une hygiène de vie, ou le low carb. اللي هو الميثود نتاعك اللي عملتها وعرفت بالك. اكزاكتومون، اللي هي انا ديما معناتها ننصح بها واللي انا عايشه بها بين ايفيدامون. الكيتو استعملته جست قبل الصيف. اوكي. باهي. السؤال اللي يتعاود العباد الجدد وانا اللي مازالوا كي بداو في الكيتو دايت، بديت عندي نهارين نحس في روحي فاشله وتعبه وعندي الدوخه. ما عندها حتى علاقه بالكيتو دايت. الدوخه هذيك تجي لاي انسان يبدل النمط الحياتي نتاعو، يعني توت بيرسون كي ابيتوي للسكر وعندها ادمان كيما واحد مستانس بالقهوه ولا بالسواقر ولا بالالكول ولا باي حاجه، وقت اللي تصير معناتها ينحيها يصير له المشكل هذاك. معناتها مش نحكيو هوني على الكيتو فلو، هذاك موضوع اخر وساينتيفيك وكبير برشا، اما تنحكيو عليه. دونك اللي فينا معناتها كان ما يستعمل السكر وقص عليه سي نورمال، غدوه وبعد غدوه 3-4 ايام حتى جمعه تنجم يحس كيما انسان في رمضان، وقت اللي يغير ماكلته ولا ينقص يولي متقلق. مي ce ne sont pas des contre-indications، au contraire ça prouve اللي انت كنت مدمن على حاجه. تعرف حاجه صحيحه تو. والحاجه الصحيحه هي اللي تعمل فيها التو. نحب نحكي على الاكسبيريونس نتاعي، راه لي سيمبتوم هذوما نورمال. اول ما تبدا الكيتو دايت لاحظت اللي كي تفوت الجمعه الاولانيه تتنحك الدوخه، تتنحك الوجع نتاع الراس. انا ما نعيشهمش بالكل خاطر انت لو كارب. انا من لو كارب للكيتو معناتها جو نو سون اوكين ديفيرونس. العبد اللي كان فوالا اللي كان معناتها ياكل عادي ولا يخلص ويبدا الكيتو دايت باش يتعدى بيان سور بمده نتاع تاقلم. سي اون ادابتاسيون، سي اون ادابتاسيون معناها بيريود تتعدى وما تخافش. اما شوف راهو زاد لازمنا نثبتوا الشخص اللي دار الكيتو دايت لازموش يختار كان الماكله اللي يحبها، معناتها كي لقى فما الزبده والجبن سا مانتيريس جو لو برون، الخضره من نكرهها ما ندخلهاش. راهو رانا باش نذكر كيتو دايت الصحن تقسم على 3، اشتري صحن خضره نيه ولا طايبه، والخضره اللي ما فيهاش برشا سكريات هذاك موضوع اخر تو نحكيو فيه. دونك اشتر خضره وربع بروتين وربع الاخراني هو الفات لي ليبيد اللي هما il représente 70% de la ration totale. دونك راهو مش الصحن كله معناتها دي غريس وشويه خضره. اشتر صحن خضره لا موتي فيزوالمون، نحكي على بروبورسيون فيزوال، لازم اشتر خضره ربع بروتين وربع اللي مازال سي دي دهنيات من نوع الرفيع اللي هما زيت الزيتون، لافوكا، العظم، الجبن، معناتها حاجات اللي فيهم فوائد، مش معناتها مارغارين، ويل دو مايس، ويل دو تورنسول ونيمبورت كوا. فوالا. باهي. السؤال السابع، شنو نعمل كي الميزان ما عادش يطيح؟ انا حاجه جوست نحب نعمل عليها كومونتير اللي نشوفها ديما في الجروب. شوفها قبل ما نجاوب. يوزنوا في رواحهم كل يوم يوميا تطلع على الميزان، خاطر هو صحيح لو البريود الاولاني كل ما تطلع على الميزان الصباح باش تلقى معناتها سامحني معناتها ألفة ولا البيت معناتها نتاع الشخص اللي دا الكيتو دايت ولا البيت نتاعو كان تنقيص الميزان. انا نحب نذكر راهو الكيتو دايت مجعول هو ماكله صحيه، مجعول اول حاجه باش تتعلم تاكل هيلثي ومن بعد تنقص في الميزان، مش العكس نقص في الميزان ومن بعد كان كليت هيلثي شحال فيه. اللي يقيس معناتها في الميزان نتاعو يوميا راهو معناها ماكسيموم مره في الجمعه. دايوغ علاش يوزن بيسك بالحوايج باش يوزن كل شيء. راني انا نمشي بلوس بار سنتيمتر كو بار بوا، على خاطر الكيتو دايت ولا اي ريجيم صحي هو مجعول باش نقص في التور دو تاي، خاطر الشحم الخايب هو اللي ملفوف بالكرش وبالامعاء. دونك تنجم تنقص في الميزان والتور دو تاي ما تبدلش. Moi je vous conseille pas de vous peser chaque jour
Et هذه أول حاجة وثاني حاجة il faut quand tu te pèses déterminer le taux de graisse sinon ça n'a aucun sens. Oui. دونك سؤال حتى اذا كان نفترضوا يوزوا في رواحهم مره في الجمعه انا نورمال معناها باش تجيك جمعه ماكش باش تطيح Mais c'est possible. شنو تعمل؟ تواصل والا تثبت اسكو انت غلطه ولا لا. سي بور سا كو انا جو بريفير لو جورنال اليمونتير. الميثود اللي انا نخدم بها اذا ان جورنال اليمونتير ينجم نطلع كان فما غلطه سا سو فوا تو دو سويت وي ليرور بيان سور ا كونديسيون كو لا بيرسون نوت معناتها بصحيح بيان سور. دونك ان جورنال اليمونتير سي بور فريمون repérer les erreurs si erreur il y a والا كلاو برشا دهون مش خاطر عندنا الحق في 70% من الوجبه نتاعنا sur le plan calorique معناتها دهون اللي peut-être la personne qui ne perd pas de poids elle mange trop de graisse. راهو faut pas croire que on est illimité dans la graisse. Ce sont 70% par rapport à la ration en calories. Donc ما نعرفش كان الناس الكل يعرفوا يحسبوها ولا لا. هذا يلزمها بالحق. هذه c'est une certitude. Je نفسر 70% من الدهنيات par rapport à une ration calorique قداش يجيو بالنسبه للشخص اللي عنده 1800 كالوري واللي عنده 2000 كالوري قداش en غرام يلزموا دهنيات باش ينجم ينجح في الكيتو دايت. خاطر اذا كان تاكل اكثر من اللازم خاطر برشا يصرالو لو كيتو دايت سي لو غرا دونك فاسي اعطيني لي بون فات بارتو على بعض دكتور تولي معناتها dans des proportions caloriques énormes pour le corps. اخر سؤال اخترته لليوم الكوكا زيرو. شنو موقفك مع الكوكا زيرو في الكيتو دايت؟ نورمالمون شوف هو راه في الكيتو دايت عندك 3 نيفو. عندك l'extrême, le sévère, celui qui va te faire sortir les cétones très vite. فما le moyen et le large. أنا نمشي مع الشخص الحقيقة. يعني pour quelqu'un qui est très strict, très sévère, le coca zéro n'est pas admis puisqu'il va faire sécréter l'insuline, puisque l'aspartame fait ça. Maintenant, il y a tu es dans un régime plus large. Pourquoi pas de temps à autre moi le coca zéro ne fait pas partie de l'alimentation saine. Donc نحكيو healthy ولا مش healthy. Voilà. Donc ça dépend انت والكا مي المنصوح به de préférence خاطرو ماهوش healthy. Par contre la whey, on aborde le sujet. Femme des sportifs qui prennent la whey et la whey elle est réputée معناتها برشا تلقى في des sites يقول لك la whey n'est pas autorisée dans un régime cétogène. Moi je la conseille surtout pour le sportif اللي يعمل في الرياضه على خاطر اول حاجه ما حاجتوش باش يكون dans le keto strict وثاني حاجه elle est très bien pour renforcer la masse musculaire. طلع شويه في الانسولين طلع شويه معناتها des petites élévations mais elle n'entraîne pas de prise de poids. Donc تنجم زاده تدخل في الراسيون دي glucides autorisée. هي ما فيهاش glucides. هي zéro glucide mais elle fait monter la glycémie un peu. Donc dans un cadre معناتها واحد يعرف قداش عنده حق في السكريات. هي ما فيهاش سكريات لكن تخرج شويه الانسولين. انا الحقيقه ننصح بها وشخصيا نستعملها. فما d'autres questions concernant les fruits. اوكي باش نجبدوا الموضوع خاطر يلزموا السوجي هذوما كلهم سي دي ابروش باش لا نو chaque question on va la détailler. Alors pour les fruits c'est vrai que on a معناتها في الكوتا فما اللي يسحق 20 غرام دو جلوسيد في الكيتو دايت فما اللي يسحق ينجم يوصل حتى ل 50 غرام في النهار انت والشخص انت والميتابوليزم الناس كل ماناش كيف كيف. دونك في الغله بما ان احنا عندنا ان كوتا اون جلوسيد في النهار تحب تاخذ سو فورم دو فري روج ولا شويه مشماش ولا شويه دلاع لو بوت سي شويه لان كيو غرام شويه كعبه كعتين كهو بالشارج جليسيميك وعملنا فيديو على الشارج جليسيميك اللي تنجم تقول لك لا بورسيون قداش تعطيك سكر معناتها 100 غرام دابريكو قداش تعطيك سكر 100 غرام دو باستيك هذوما الكل حكينا فيهم. دونك انسان عنده كوتا تاع 50 غرام سكر يختار من يحب ياخذه من الدلاع من معناتها من البطيخ اما يسمو il maîtrise la charge glycémique de ce produit. Donc c'est pour cela اللي ماذا بيه واحد يكون عنده vraiment معلومات متوفره و on travaille avec intelligence. على خاطر انا معناتها نتحسر كي نلقى انسان منحي الغله ويشري في الفيتامين سي سو فورم دو كومبريمي alors que franchement faut pas aller jusque là. مش يوريو في دي فوتو دو ميديكامون فيهم فيتامين سي باش ما تاكلش الغله تمشي تاخذها سو ان برودوي سو ني با تري انديكي نون بلو.
دونك احنا توا كملنا لي كيستيون اللي شفتهم برشا. ما تنساوش اذا كان عندكم اي كيستيون تخليوهم لنا في الكيستيون. اما انت خليت اللي كي اون ايتي ريبيتي فوا. Voilà. En tout cas, je te remercie. Ça m'a permis de développer 8 autres vidéos puisque nous on les a cités, mais on va point par point pour montrer scientifiquement بالبيبليوغرافي علاش الكلام هذا صحيح اللي نحكي فيه. ننصحكم زايده ترجعوا تتفرجوا على الفيديو القدم حتى من اول دينا راهو عاملين فما برشا قبل ما ننطقوا كلمه كيتو دايت حكينا على الشارج جليسيميك الاندكس جليسيميك حكينا على الدهون دو بون كاليتي. ان فيت اذا كان انسان عنده لي برينسيپ دو باز دا هيلثي لايف ستايل ينجم يدخل في الكيتو وعينيه مغمضه. اما المؤلم انه ناس ما عندهم حتى نوسيون على الهيلثي معناتها الماكله الهيلثي وداخلين في الكيتو برشا مدخلين دي برودوي اندستريال دي viandes transformées bourrées de colorants de produits qui sont nocifs et je ne vois pas la keto diet de cette façon là. Donc keto diet elle est intéressante, il est qu'une maîtrise les connaissances en matière de nutrition et surtout dans la qualité des aliments qu'ils ingèrent. ما تنساوش زاده باش تدخلوا على الجروب نتاعنا على فيسبوك كيتو دايت تونسيا تنخلي لكم اللين كيلكو بار. موجودة أنا مازي أدمين فمعنا مدام هدى سعيد بيان سور. ما تنسيش لي أنت على الشين يوتيوب تاعي اليوم. Je sais que toi aussi tu as une chaîne à toi et donc on s'adresse à tous les publics. Olfa, elle a donc ses fans, moi j'ai les miens et nous deux, voilà. Voilà, donc باش يزيدنا زاده bientôt alhamdoulilah معناتها un pharmacien qui est spécialisé dans la nutrition du sport باش يولي admin معنا. C'est très intéressant pour le groupe خاطر باش يدخل بافكاره هو scientifiquement parlant bien sûr. حاجه مهمه ياسر لي زادمين موجودين كل دي سبيسياليست في الحكايه هذه دونك ما كنتش تاخذوا معلومات من عند اي عبد. ومعنا صبري بيان سور معنا صبري نجم نقولوا كلمتين على صبري. وي صبري علاقتنا جينا معاها ظهري عنا توا اكثر من عام دير ريجيم معاك ضعف على الاخر. ومن بعد عمل فورماسيون سبورتيف grâce donc aux pharmaciens اللي كنا نسميو فيه. دونك توا معنا ادمين chacun a l'expérience personnelle نتاعو. Et donc nous sommes 4 aujourd'hui à gérer donc ce groupe. Et le charcé, je n'interviens pas directement, je préfère faire des vidéos, ça peut concerner tout le monde, mais grâce à vous et grâce à vos questions, on a plein d'idées à développer par la suite. احنا ان شاء الله نشوفوكم كالعاده كل نهار الجمعه 8 تاع الليل في فيديو جديد سبيسيال نوتريسيون وكل نهار 4 8 تاع الليل فما رسائل.